انك صحيت من النوم حسيت ان انت في حاجة في حياتك محتاج تتغير، او يمكن عايز تغير حياتك كلها. لو اول مرة تتفرج عليا، انا مع احمد، اخصائية نفسية، والنهاردة انا هتكلم عن التغيير بشكل عام. يعني اوقات هتحس ان انت في حاجات بتعملها في حياتك كتير معطلاك. اكتر حاجة منها يمكن احس انها بتعطل اغلبنا او بتعطلني انا شخصيا هي التسويف، او ليه معنى تاني هو التأجيل. ان انت تفضل تأجل حاجة معينة عايز تعملها. ممكن تبقى بتأجل خطوة الكورس، بتأجل مهام يومية المفروض تعملها، بتأجل قرار، بتأجل شغل. التأجيل ده في حد ذاته يعني بينهب من عمرنا، يعني بيخليك ان حياتك تمر وحاجات كتير قوي كان نفسك تعملها وما عملتهاش. انا في سؤال سألته لزمايلي في الشغل، قلت لهم لو رجع بيكوا الزمن، او لو النهاردة مثلا بعد ما اشتغلنا 10 سنين جينا نقول ايه الحاجة اللي كان نفسك من زمان تعملها وما عملتهاش، في 3 منهم، انا سألت 5، 3 منهم قالوا ان احنا كنا نبتدي من 10 سنين ان احنا ناخد كورسات، او ان احنا نطور من نفسنا، او نشتغل على نفسنا اكتر. طب خلاص، 10 سنين عدوا، لو احنا استنينا كمان 10 سنين هنسأل نفس السؤال، كمان 10 سنين هيبقى عدى 20 سنة، وايه الحاجة اللي كنتوا تتمنوا تعملوها؟ هيبقى ان انا اطور من نفسي. فخلاص بقى، انت لو كل السنين دي عدت وما طورتش من نفسك، فانت هتفضل محلك سر، او ان انت هتبقى بتابجريد في الشغل اللي انت فيه بشكل ضئيل. على العكس، لو انت اشتغلت على نفسك وطورتها، طبعا هتقدر تتنقل لمكان اعلى، بوزيشن اعلى، ممكن يبقى عندك الشغل الخاص بيك، ودي مش هتبقى بالنسبة لك ستيل امنية، لا، انت هتبقى حاجة اشتغلت عليها. زي برضو حد نفسه يسافر، هو بقى 10 سنين بقى، وهو من 10 سنين نفسه يسافر. طب ايه الخطوات اللي انت خدتها عشان تحقق الحلم ده؟ هل هنفضل طول الوقت بنتمنى؟ حلو جدا ان احنا نتمنى، حلو جدا ان احنا بقى عايزين نتغير، بس الاحلى ان انا ابتدي اخد خطوات عشان اعمل التغيير ده. وانا بقول الكلام ده لنفسي قبل ما اقوله للناس. انا احيانا بضيع وقت كتير وبقعد اجل في حاجات مهمة. يعني الفيديو ده انا بقالي يومين عايزة اعمله وما بعملوش، بس احنا لازم احيانا تعمل ستوب، او تقعد وتعمل وقفة مع نفسك، لان انت هتقعد تضيع وقت لحد امتى؟ هتقعد تأجل لحد امتى؟ عشان كده كتاب The Power of Now بالنسبة لي من الكتب الجميلة جدا، اللي بتقولك ان مفيش لحظة مناسبة لكل حاجة هتعملها. مفيش ان انا هذاكر لما اروق المكتب، او لما افطر، لما اشرب الشاي، لما اشرب النسكافيه. الحاجات اللي احنا اغلبنا ممكن نبقى بنعملها كل يوم، لما يبقى ورانا حاجة محتاجين نعملها ما نعرفش ان الحاجات اللي احنا بنحطها دي بنحطها كعقبات بتخليك تأجل الحاجة اللي انت هتعملها اكتر واكتر. عشان كده في كتاب The Power of Now بيقولك ان انت انسب وقت للحاجة دي هو دلوقتي، بدل ما تقعد تستنى الوقت المناسب وتشرب النسكافيه وتشرب الشاي ونقعد شوية. ابتدي على طول، ابتدي حتى مش ده الوقت المناسب. زي مثلا لو انت عايز تبتدي تعمل فيديو وتعمل تشانل، ومستني يبقى عندك كاميرا معينة، تشتري مايك. في ناس ابتدت من غير مايكات وابتدت من غير كاميرات، انا بصور بالموبايل. فمفيش وقت مناسب للحاجة، ولو انت هتستنى تغير في الوقت المناسب، الوقت ده مش هيجي. فعايز تغير دلوقتي، وخلي من جواك احساس كبير ان انت لازم تتغير. لان احنا بنقرا كتير عن التغيير، ممكن تسمع الفيديو بتاعي ده عن التغيير ويحرك فيك دلوقتي مشاعر، بس بكره تصحى تعمل نفس اللي انت كنت بتعمله. لان عمرك ما هتغير حاجه في حياتك الا لما يبقى عندك في قرارة نفسك احساس كبير ان انت عايز تتغير، وتبتدي تاخد خطوات نحو التغيير. يعني شوف ايه الحاجة اللي بتخليك تعمل عادة سيئة، وحاول تبعد المثيرات اللي بتخليك. يعني بيقولك لو انت مثلا عندك ارتباط ما بين شرب السجاير والقهوة،
ممكن عشان تبطل السجاير، عايز تبطل السجاير تمتنع عن القهوة شوية، لان في ارتباط شرطي ما بين الاتنين. حد مثلا رابط ان هو انا واحدة من الناس بحب الحلويات جدا، وعارفة ان دي حاجة مش صحية ان انا ابقى باكلها بشكل يومي، وانا بحب ان انا اشرب النسكافيه ومعاه حاجة حلوة، فقررت ان انا هشرب ايس كوفي. لما بشرب النسكافيه سخن ببقى عايز اكل جنبه حاجة حلوة، لكن لما بشربه ايست ببقى مش محتاج، فقلت خلاص هشربه ايست، مع انه ممكن برضه هو مش حاجة صحية قوي، بس على الاقل هقلل السكريات شوية. فان انت تبعد المثيرات اللي بتخليك تعمل العادة دي عنك، ده هيساعدك انك تتخلص من العادة دي. طب انا لو انا عايز ابني عادة جديدة، اخلي فيه مثيرات تساعدني ان انا اعمل العادة دي، او بمعنى اصح اسهل عليا العادة دي. وانا اتكلمت قبل كده ان زي عادة القراءة، ان انت تخلي الكتاب اللي انت عايز تقراه في اكتر مكان انت بتقعد فيه في يومك. لو انت عايز تلعب رياضة، حاول ان انت تبتدي يومك بانك تلبس لبس رياضي هيساعدك ان انت تحس ان انت كده في استعداد ان انت تنزل تلعب رياضة. التغيير مش سهل، لان دايما نفسنا بتروح للكومفورت زون والراحة، عايزين نبقى مرتاحين ما نبذلش مجهود. النفس بتميل بكده، عشان كده لما بتيجي تعمل تغيير او تعمل حاجة فيها مجهود بيبقى فيه في الاول زي مقاومة من نفسك ومن جسمك، وان انت عايز بقى تمسك الموبايل وعايز تقعد مرتاح ما تعملش اي حاجة. فالمقاومة اللي بتبقى في الاول دي بتبقى مقاومة موجودة في اي تعديل سلوك بيحصل. اي سلوك بتيجي تعدله لازم بيحصل مقاومة، بيخلي حتى احيانا السلوك انت بتعدله ده بيزيد، بس بعد كده لما تفضل تعمل نفس الاستراتيجي اللي انت عايز تغير بيها السلوك ده، شوية بشوية هيقل، اوكي، وتوصل للي انت عايزه. ما تخليش الدنيا تسرقك، ما تخليش نفسك عبد لعاداتك السيئة، خلي ارادتك اقوى من عاداتك. يعني النفس فيها النفس اللوامة والنفس الامارة بالسوء والنفس المطمئنة. النفس المطمئنة دي اللي بتحسها لما بتبقى راضي عن نفسك ومطمئن ومرتاح البال، والنفس اللي باللوامة لما انت تعمل حاجة غلط بتقعد تأنبك، والنفس الأمارة بالسوء دي اللي بتخلينا نعمل الحاجات الغلط. فخلي عندك النفس اللوامة والمطمئنة أكبر من النفس الأمارة بالسوء، واعرف إن حياتنا يعني إحنا مش عارفين هنعيش قد إيه، فالأفضل إن إحنا نحاول نستغل كل دقيقة في يومنا، ونحاول نحقق على الأقل حاجات نبقى مبسوطين إن إحنا حققناها، وتخلينا نحس بالاطمئنان وإن إحنا ما كناش بنأجل كل حاجة عندنا. لو الفيديو ده عجبك ابعته لحد تاني عشان يستفيد منه.